حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حين تضيق الدنيا عليك وتشعر أن لا أحد يراك، حين تبكي وحدك في الظلام ولا تجد من يسمعك، حين تسقط كل الأبواب ويخذلك من أحببت، حين تحمل هما لا يطاق قلبك يكاد ينكسر. قل حسبنا الله ونعم الوكيل. قل حسبنا الله ونعم الوكيل. هي كلمة إبراهيم في النار، هي كلمة النبي يوم الشداء. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل. حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل. بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. إبراهيم قالها وهو في النار، فقال الله كوني بردا وسلاما. محمد قالها يوم أحد حين قالوا إن الناس قد جمعوا، فما زادهم إلا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء من الله جليل. يا من تعبت وأنت تحاول، يا من يئست وكدت تستسلم، الله يراك الله يسمعك وهو أقرب إليك من حبل الوريد. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل. حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل. بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. يا الله أنت تعلم ما لا يعلم أحد، أنت ترى دموعي في الليل وتسمع أنيني حين أكون وحدي. يا الله قلبي تعب وروحي منهك، لكنني أثق بك يا ربي، لأنك لم تخذل أحدا توكل عليك. لا أسألك أن تزيل الألم، أسألك أن تعطيني قوة تحملي. لا أسألك طريقا سهلا، أسألك قلبا يصبر ويثق بك. فحسبي أنت يا الله. حسبي أنت يا الله ونعم الوكيل أنت. ونعم الوكيل أنت. كم من عبد كسرته الدنيا وظنوا أن لا فرج بعد الضيق، فجاه الفرج من حيث لم يحتسب، لأنه قال حسبنا الله ونعم الوكيل. كم من باب موصد فتحه الله، كم من هم ثقيل رفعه الله، كم من قلب من كسر جبره الله. بعد أن قال حسبنا الله. فلا تيأس يا أخي يا أختي، فإن مع العسر يسرا، وإن الله لا يضيع من توكل عليه، وإن الفجر قادم بعد كل ظلام. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل. حسبنا الله
كل البلاء. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي أنت حسبي. حسبنا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حين تضيق الدنيا عليك وتشعر أن لا أحد يراك، حين تبكي وحدك في الظلام ولا تجد من يسمعك، حين تسقط الكل الأبواب ويخاذلك من أحببت، حين تحمل هما لا يطاق قلبك يكاد ينكسر. حسبنا الله ونعم الوكيل. والحسبنا الله ونعم الوكيل. هي كلمة إبراهيم في النار، هي كلمة النبي يوم الشدة. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل. حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل. بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. إبراهيم قالها وهو في النار، فقال الله كوني بردا وسلاما. محمد قالها يوم أحد حين قالوا الناس قد جمعوا، فما زادهم إلا إيمانا. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. القلب بنعمة من الله فضل، لم يمسسهم سوء من الله الجليل. يا من تعبت وأنت تحاول، يا من يئست وكدت تستسلم. الله يرى، الله يسمعك وهو أقرب إليك من حبل الوريد. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل. حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل. بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. يا الله أنت تعلم ما لا يعلمه أحد، أنت ترى دموعي في الليل وتسمع أنيني حين أكون وحدي. يا الله قلبي تعب وروحي منهكت، لكنني أثق بك يا ربي، لأنك لم تخذل أحدا توكل عليك. لا أسألك أن تزيل الألم، أسألك أن تعطيني قوة تحملي لا أسألك طريقا سهلا، أسألك قلبا يصبر ويثق بك. فحسبي أنت يا الله. حسبي حسبي أنت يا الله. ونعم الوكيل أنت، ونعم الوكيل أنت. كم من عبد كسرته الدنيا وظنوا أن لا فرج بعد الضيق، فجاه الفرج من حيث لم يحتسب، لأنه قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. كم من باب موصد فتحه الله، كم من هم ثقيل رفعه الله، كم من قلب من كسر جبره الله. بعد أن قال حسبنا الله، فلا
يا سلاحنا حين تشتدي العنان. حسبنا الله ونعم الوكيل، بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل، يا رب أنت حسبي في كل البلاء. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي، أنت حسبي. حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حين تضيق الدنيا عليك وتشعر أن لا أحد يراك، حين تبكي وحدك في الظلام ولا تجد من يسمعك، حين تسقط كل الأبواب ويخذلك من أحببت، حين تحمل هما لا يطاق قلبك يكاد ينكسر. قل حسبنا الله ونعم الوكيل، قل حسبنا الله ونعم الوكيل. هي كلمة إبراهيم في النار، هي كلمة النبي يوم الشداء. حسبنا الله ونعم الوكيل، في كل هم وكل غم نزل. حسبنا الله ونعم الوكيل، هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل، بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل، يا رب أنت حسبي في كل البلاء. إبراهيم قالها وهو في النار، فقال الله كوني بردا وسلاما. محمد قالها يوم أحد حين قالوا إن الناس قد جمعوا، فما زادهم إلا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل، لم يمسسهم سوء من الله جليل. يا من تعبت وأنت تحاول، يا من يئست وكدت تستسلم، الله يراك، الله يسمعك، وهو أقرب إليك من حبل الوريد. حسبنا الله ونعم الوكيل، في كل هم وكل غم نزل. حسبنا الله ونعم الوكيل، هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل، بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل، يا رب أنت حسبي في كل البلاء. يا الله أنت تعلم ما لا يعلم أحد، أنت ترى دموعي في الليل وتسمع أنيني حين أكون وحدي. يا الله قلبي تعب وروحي منهك، لكنني أثق بك يا ربي، لأنك لم تخذل أحدا توكل عليك. لا أسألك أن تزيل الألم، أسألك أن تعطيني قوة تحملي، لا أسألك طريقا سهلا، أسألك قلبا يصبر ويثق بك. فحسبي أنت يا الله، حسبي أنت يا الله ونعم الوكيل أنت، ونعم الوكيل أنت. كم من عبد كسرته الدنيا وظنوا أن لا فرج بعد الضيق، فجاه الفرج من حيث لم يحتسب، لأنه قال حسبنا الله ونعم الوكيل. كم من باب موصد فتحه الله، كم من هم ثقيل
رفعها الله. كم من قلب من كسر جبرها الله. بعد أن قال حسبنا الله فلا تيأس يا أخي يا أختي، فإن مع العسر يسرا، وإن الله لا يضيع من توكل عليه، وإن الفجر قادم بعد كل ظلام. حسبنا الله ونعم الوكيل في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل، حسبنا الله ونعم الوكيل بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب انت حسبي في كل البلاء. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي أنت حسبي. حسبنا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حين تضيق الدنيا عليك وتشعر أن لا أحد يراك، حين تبكي وحدك في الظلام ولا تجد من يسمعك، حين تسقط الكل الأبواب ويخاذلك من أحببت، حين تحمل هما لا يطاق قلبك يكاد ينكسر. حسبنا الله ونعم الوكيل. والحسبنا الله ونعم الوكيل. هي كلمة إبراهيم في النار، هي كلمة النبي يوم الشدة. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل. بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. إبراهيم قالها وهو في النار، فقال الله كوني بردا وسلاما. محمد قالها يوم أحد حين قالوا الناس قد جمعوا، فما زادهم إلا إيمانا، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. القلب بنعمة من الله فضل، لم يمسسهم سوء من الله الجليل. يا من تعبت وأنت تحاول، يا من يئست وكدت تستسلم، الله يرى الله يسمعك وهو أقرب إليك من حبل الوريد. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل. بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. يا الله أنت تعلم ما لا يعلمه أحد، أنت ترى دموعي في الليل وتسمع أنيني حين أكون وحدي. يا الله قلبي تعب وروحي منهكت، لكنني أثق بك يا ربي، لأنك لم تخذل أحدا توكل عليك. لا أسألك أن تزيل الألم، أسألك أن
تعطيني قوة تحملي. لا أسألك طريقا سهلا، أسألك قلبا يصبر ويثق بك. فحسبي أنت يا الله، حسبي حسبي أنت يا الله، ونعم الوكيل أنت، ونعم الوكيل أنت. كم من عبد كسرته الدنيا وظنوا أن لا فرج بعد الضيق، فجاه الفرج من حيث لم يحتسب، لأنه قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. كم من باب موصد فتحه الله، كم من هم ثقيل رفعه الله، كم من قلب من كسر جبره الله. بعد أن قال حسبنا الله، فلا تيأس يا أخي يا أختي، فإن مع العسر يسرا، وإن الله لا يضيع من توكل عليه، وإن الفجر قادم بعد كل ظلام. حسبنا الله ونعم الوكيل، في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتدي العنل، حسبنا الله ونعم الوكيل. بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي، أنت حسبي. حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حين تضيق الدنيا عليك وتشعر أن لا أحد يراك، حين تبكي وحدك في الظلام ولا تجد من يسمعك، حين تسقط كل الأبواب ويخذلك من أحببت، حين تحمل هما لا يطاق قلبك يكاد ينكسر. قل حسبنا الله ونعم الوكيل، قل حسبنا الله ونعم الوكيل. هي كلمة إبراهيم في النار، هي كلمة النبي يوم الشداء. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل، بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. إبراهيم قالها وهو في النار، فقال الله كوني بردا وسلاما. محمد قالها يوم أحد، حين قالوا إن الناس قد جمعوا، فما زادهم إلا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل، لم يمسسهم سوء من الله جليل. يا من تعبت وأنت تحاول، يا من يئست وكدت تستسلم، الله يراك، الله يسمعك، وهو أقرب إليك من حبل الوريد. حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل، بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في
الله، أنت تعلم ما لا يعلم أحد، أنت ترى دموعي في الليل وتسمع أنيني حين أكون وحدي. يا الله قلبي تعب وروحي منهك، لكنني أثق بك يا ربي، لأنك لم تخذل أحدا توكل عليك. لا أسألك أن تزيل الألم، أسألك أن تعطيني قوة تحملي، لا أسألك طريقا سهلا، أسألك قلبا يصبر ويثق بك. فحسبي أنت يا الله، حسبي أنت يا الله، ونعم الوكيل أنت، ونعم الوكيل أنت. كم من عبد كسرته الدنيا، وظنوا أن لا فرج بعد الضيق، فجاه الفرج من حيث لم يحتسب، لأنه قال حسبنا الله ونعم الوكيل. كم من باب موصد فتحه الله، كم من هم ثقيل رفعه الله، كم من قلب من كسر جبرها الله. بعد أن قال حسبنا الله، فلا تيأس يا أخي يا أختي، فإن مع العسر يسرا، وإن الله لا يضيع من توكل عليه، وإن الفجر قادم بعد كل ظلام. حسبنا الله ونعم الوكيل، في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل، هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل، بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل، يا رب أنت حسبي في كل البلاء، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي أنت حسبي، حسبنا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حين تضيق الدنيا عليك، وتشعر أن لا أحد يراك، حين تبكي وحدك في الظلام، ولا تجد من يسمعك، حين تسقط الكل الأبواب، ويخاذلك من أحببت، حين تحمل هما لا يطاق، قلبك يكاد ينكسر. حسبنا الله ونعم الوكيل، والحسبنا الله ونعم الوكيل، هي كلمة إبراهيم في النار، هي كلمة النبي يوم الشدة. حسبنا الله ونعم الوكيل، في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل، هي سلاحنا حين تشتد العلل. حسبنا الله ونعم الوكيل، بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل، يا رب أنت حسبي في كل البلاء. إبراهيم قالها وهو في النار، فقال الله كوني بردا وسلاما. محمد قالها يوم أحد، حين قالوا الناس قد جمعوا، فما زادهم إلا إيمانا، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. القلب بنعمة من الله فضل، لم يمسسهم سوء، من الله الجليل. يا من تعبت وأنت
بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. يا الله أنت تعلم ما لا يعلمه أحد، أنت ترى دموعي في الليل وتسمع أنيني حين أكون وحدي. يا الله قلبي تعب وروحي منها كبت، لكنني أثق بك يا ربي، لأنك لم تخذل أحدا توكل عليك. لا أسألك أن تزيل الألم، أسألك أن تعطيني قوة تحملي لا أسألك طريقا سهلا، أسألك قلبا يصبر ويثق بك. فحسبي أنت يا الله. حسبي حسبي أنت يا الله. ونعم الوكيل أنت، ونعم الوكيل أنت. كم من عبد كسرته الدنيا وظنوا أن لا فرج بعد الضيق، فجاه الفرج من حيث لم يحتسب، لأنه قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. كم من باب موصد فتحه الله، كم من هم ثقيل رفعه الله، كم من قلب من كسر جبره الله. بعد أن قال حسبنا الله. فلا تيأس يا أخي يا أختي، فإن مع العسر يسرا، وإن الله لا يضيع من توكل عليه. وإن الفجر قادم بعد كل ظلام حسبنا الله ونعم الوكيل. في كل هم وكل غم نزل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هي سلاحنا حين تشتدي العنان. حسبنا الله ونعم الوكيل. بها انكشف الضر عن الأنبياء. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي في كل البلاء. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب أنت حسبي، أنت حسبي. حسبنا الله